Daw naman ko rin Saudi دي أو باس ورسدي باقي كنا سيزم ورسكين استنباب شكل لاقو باس كذا ما شاء الله زبردست نسنا زبردست كيف حالك يا أبو محمد؟ كويس؟ شكرا من زنداباد عمران خان ولا نواز شريف؟ عمران خان. انت من شو؟ عمران خان. ايوه عمران خان زنداباد. شكرا